السلام عليكم. شايفين يا جماعة التحفة الفنية ديت؟ احنا هنحاول بإذن الله النهاردة ان احنا نشغل الشيء ده، ماشي، واللي احنا نرجعه لحالة المصنع بتاعته. هل ممكن؟ ده اللي هنعرفه مع بعض. صراحة يا جماعة انا خايف احطه في الكهرباء عشان يفرقع في وشي. ايه ده؟ ده حاجة فظيعة خالص يا جماعة. ايه ده؟ عموما يا جماعة نحطه في اللي هي السيريا ونشوف. على فكرة الراديو ده مصري يا جماعة، تخيلوا. تخيلوا هو مصري مش صيني. اه. شايفين يا جماعة؟ made in Egypt. This radio is made in Egypt. الراديو ده صناعة مصرية. طيب تعال نشوف يا جماعة، نحطه في السيريا ونشوف، وربنا يستر. Nothing. 100% dead. ميت 100%. اوكي نفتحه مع بعض بقى ونشوف. الله ما يكونش مليان صراصير، انا ما بحبش الصراصير يا جماعة. مبدئيا المسامير مصدية وما بتفتحش، فانا هحقنها بزيت باكن، اوكي، عشان تحل الصدى شوية واقدر افتحه. shit, look at this dead cockroaches. القرف مليان صراصير ميتة. احنا لسه مفتحناش، احنا لسه بنقول البداية بس. من في مسمارين اتفتحوا هم عقبال الباقي. You don't really want to see this. It's a nightmare. It's a nightmare to me. طبعا بالنسبة لي يا جماعة ده كابوس. ايه ده؟ مش ممكن. اول حاجة هعملها يا جماعة اللي انا هاخد لقطة للسلوك ديت، عشان بحيث لو سلك اتقطع ما اقعدش الف حوالين نفسي. This is a real nightmare. انا هحاول طبعا افكه حتة حتة وانضف جزء جزء، جزء صغير جزء صغير. Look at that. دلوقتي انا هنضفها يا جماعة بمية حنفية وصابون. ماشي. I'm انا هشيل دلوقتي السماعة، وغالبا اللي انا هبدلها لانها هي مقطعة، الصراصير اكلتها. اوكي. هبدأ دلوقتي وارفع البوردة دي خلاص، السماعة دي خلاص اوكي، هرميها. ماشي. وهشيل البوردة دي، هرفع البوردة دي وانضفها زي ما قلنا جزء باي جزء. دلوقتي انا هشيل اللي هي الصراصير الميتة ديت، ماشي، وهنضف البوردة ديت، وبعد كده هغسلها بالتنر، هغسلها تماما بالتنر كتير. Now remove all this dead cockroaches, then I'll wash it thoroughly with thinner. بعد ما غسلت اللوحة بالتنر، ماشي، بدأ فيها حاجات تتضح ليا، اللي ممكن احتمال يكون فيه خطوط مقطوعة هنا. ماشي.
بسبب الركنة مدة طويلة وبسبب الصراصير ممكن تكون في خطوط مقطوعة. فأنا هعمل حاجتين. أول حاجة اللي أنا هعيد على الأزير على بعض اللي هي النهايات، زي هنا شايف في أزير مش موجودة، شايفين؟ هعيد على بعض النهايات هنا، بعض الأزير هعيد عليه. تاني حاجة هبدأ أقيس اللي هي إيه الخطوط اللي أنا شاكك اللي هي ممكن تكون مقطوعة، هقيسها أشوفها موصلة ومش موصلة. دي أكتر صراحة حاجة مقرفة أنا عملتها في حياتي. From here هنا الأزاج مش عايز يمسك، فعشان كده أنا هحاول إن أنا أقشر حاجة كده من الأخضر عشان أبين نحاس. Yes. Okay. Second, I'm going to inject these switches with kerosene. Okay. For the USB and this SD, I'm going to replace them because they are beyond repair. بالنسبة لليو اس بي وبالنسبة للاس دي ده انا هغيرهم باتنين تانيين، لان دول ما ينفعش اصلحهم لان طبعا مصديين جدا جوه زي ما احنا شايفين كده. خلاص فما ينفعش اصلحهم، فانا هستبدلهم. دلوقتي طبعا انا بحاول ان انا ايه يعني اشتغل في بوردة بوردة حاجة حاجة، فدي دلوقتي بشوف ايه عيوبها. طبعا أنا الاول زي ما قلت لكم هقيس، هبدأ ان انا اعمل شوية قياسات كده عشان اتأكد ان كل الخطوط سليمة. اوكي. This will be injected with W40. بالنسبة لده ما اقدرش طبعا انا هرشه ب W40، ما ينفعش ان انا ارشه بجاز لان في مادة شحمية، المادة الشحمية تضيع. تمام. This was a dead cockroach. No lines cut. انا دلوقتي هقيس اللوحة اتأكد ان مفيش خطوط مقطوعة. وبعد كده الخطوة التانية ال replace the USB and the SD. وبعد كده هشيل ال SD وهغير ال USB لان طبعا ما ينفعش. I adjust my odometer to the beep.
the board is okay. So now I'll replace the USB. Okay, here we go. You see, it's very bad. يا جماعة هو بديل. أنا هركب ديت وديت، هشيلهم من هنا وأركبهم في البوردة التانية هنا. Of course the most important thing is to take it out intact with no broken legs. أهم حاجة طبعا اللي أنت تقدر تطلعها سليمة بدون رجلين ما تكون مكسورة. ماشي. وطبعا احنا كنا أخدنا كان في فيديو قبل كده عن طريقة اللحام. لو مش عارف ازاي احنا بنشيل اللي هي المكونات الإلكترونية ارجع لفيديو اللي هي اللحام. There were a video about how to solder. If you don't know how to solder, how to remove electronic components, please go back to my video about soldering, how to solder and how to remove electronic components. You have of course to clean the site of soldering with thinner so that you know what you are doing and where you are going. مهم جدا طبعا اللي انت المكان اللي هتلحم فيه انك انت تنضفه بالتنر عشان تشوف طبعا انت بتعمل ايه. تمام. It is perfect now. Before going any further, I need to test this board to make sure that it is working alright. قبل يا جماعة ما نغوط، فاحنا عايزين ان احنا نختبر البوردة دي ونشوف اذا كانت شغالة ولا لا. I'll make my test with the old speaker until I find the replacement, but I'll check it first to make sure that it is working alright. انا هعمل الاختبار بتاعي بالسماعة القديمة يا جماعة، بس قبل ما لحد ما الاقي طبعا بديل ليها، بس قبل ما اعمل اللي هي الاختبار ده هقيسها الاول عشان اتاكد اللي هي شغاله. بظبط الافوميتر بتاعي على الصفاره. It is working alright. It is okay. شغاله. بالنسبه للراديو ده بيشتغل بحجرين يعني 3 فولت. زي ما قلت لكم احنا بنظبط الادابتر ده على 1.5 فولت فقط، ما بنظبطش على 3 برغم ان الراديو بيشتغل ب3، لان دايما زي ما قلت لكم قبل كده اللي هي الادابتر ده ما بيبقاش مظبوط. يعني انت بتظبطه على 1.5 ولو جيت تقيس الفولت اللي خارج هتلاقيها حوالي 3.6 يعني 3.5. فعموما نص زياده ده ممكن الراديو عادي يعديه مفيش مشكله. اوكي طيب الوقت المشكله اللي انا هوصل بقى اللي هي الكهرباء دي فين؟ هوصلها مباشره، لان طبعا ده بيطلع الادابتر ده بيطلع تيار ثابت، فبالتالي مش هدخله على دايره التوحيد، لا انا هدخله على المكثف الرئيسي على طول اللي هو اكبر مكثف بيبقى في الراديو اللي هو ده. وطبعا السالب في السالب والموجب مع الموجب، دي حاجه دي مهم جدا انك انت تتاكد منه، السالب مع السالب والموجب مع الموجب. زي ما انتم شايفين يا جماعة، بالرغم ان انا ظابط الادابتر على 1.5، فالخارج اهو يكاد له يكون 3.7 فولت. As you can see the adapter is adjusted to 1.5 but the output is 3.5. وصلت يا جماعة بالكهرباء ومفيش اي حاجة خالص. الوقت شغلت الكشاف يا جماعة، الكشاف زي ما احنا شايفين اهوت شغال، معنى كده ان دايرة الكهرباء مفيهاش مشكلة. ماشي، يعني المشكلة دلوقتي عندنا في دايرة الصوت، أما دايرة الكهرباء سليمة مفيهاش حاجة. طيب إيه اللي إحنا عندنا ممكن نشك فيه اللي هو يكون قاطع الصوت؟ حاجتين، لا إما المكثف يكون شورتد يعني المكثف يكون قاطع خلاص، لا إما يكون أيس الصوت نفسه محروق بايظ خلاص. لا إما ده لا إما ده. فنشوف الأول اللي هو الأسهل اللي هو المكثفات.
لو لقينا المكثفات سليمة نقيس المكثفات، لو لقينا المكثفات سليمة يبقى على طول يبقى هو ايس الصوت. احنا بنجيب يا جماعة عشان نقيس المكثف، احنا بنجيبه على اللي هي المقاومة. خلاص، شوف اللي طيب، هل ده مكثف؟ ده مكثف. المكثف ده طاير يا جماعة. ماشي، يبقى المكثف ده محتاج ان احنا نغيره. التست شورتد. شايفين لما المكثف يكون فيه قفلة بيعمل ازاي؟ صفار على طول مستمر. ماشي، نشوف المكثف تاني. ده سليم. ده سليم. المكثف ده عايز يتغير يا جماعة. يبقى عندنا فيه مكثفين هم عايزين نتغير. ده كويس، ده كويس، ده كويس. ده فيه مشكلة. طبعا نقيس الديودات، لأن طبعا زي ما انتم شايفين اللي هي البوردة ميتة تماما، فنقيس الديودات. ده سليم. ده ده راح النار. As long as there's a power problem, so I have to test the diodes. This one is busted. Okay, I have to change this one. This one is okay. ده ماشي سليم. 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 ديود. هنغير الديود ده يا جماعة. طبعا يا جماعة بالنسبة اللي هي ال SMD لازم تشال بمكوة الهواء السخن. وانا كنت قلت لكم قبل كده ايه هي ال SMD. ال SMD المقصود بيها اللي هي المكونات، كده انا طلعتها خلاص، اللي هي المكونات المحطوطة على سطح البوردة. ماشي، اللي هي ملهاش رجلين من تحت، دي المقصود بها ال SMD. يبقى ال SMD هي المكونات اللي بتبقى موجودة على سطح البوردة، ماشي، وملهاش رجلين من تحت، دي لازم بنشيلها بمكوة الهواء السخن. اللي عايز يشيلها بمكوة عادية يشيلها، بس هي ممكن يبوظ البوردة. الأفضل إن احنا نفصل الجزء ده خالص عشان نعرف نشتغل. It is better to separate this part away so that it gives us free room to work. Okay. We'll take this part away. الجزء ده بعيد كده عشان نعرف ايه ده احنا نشتغل. الحمد لله يا جماعة، لقينا اللي هي الاي سي بتاع الصوت، اشتريناه اللي هو ده. ماشي، شايفين هو حجمه صغير جدا. شايفين يا جماعة حجمه صغير قوي اهو. هو ده اي سي الصوت.
طبعا لما نيجي نركبه نخلي بالنا اللي هو ايه، نخلي بالنا اللي هو بيركب باتجاه معين. ماشي. الاي سي مش بيركب باي اتجاه، بيركب باتجاه معين. هنلاقي فيه طبعا، دي انا بشوفها بعدسه يعني، صراحه ما بشوفهاش بالعين المجرده كده، بعدسه. حتى الكاميرا مش قادره تجيبها، مش قادره تجيبه، صغير قوي. بصوا يا جماعه، مش قادره تجيبه، استنى نكبر. ايوه اهو يا جماعه، بصوا شايفين اللي هي النقطه اللي في الجنب ديت، شايفينها؟ اهو ده اتجاه المكثف، ده الاتجاه بتاع المكثف. بتلاقيه مكتوب على البوردة جنب النقطة دي، ما هتلاقي مكتوب رقم واحد. يبقى هو اللي ده الاتجاه الصحيح، وده رقم واحد. ماشي. بتلاقي ده طبعا اتجاه الاي سي الصحيح، فما تركبش في اي اتجاه، لو ركبته بالعكس هيتحرقوا. ماشي. فده طبعا نعمله بمكوة الهواء السخن، ونحاول ان احنا ايه يعني نخففها خالص عشان ما تطيرش، لان ضعيف قوي والبوردة ضعيفة. شغل الصيني بقى. ماشي، تعال مع بعض نشوف، نحاول نطلع ايس الصوت المحطوط ونركب ده مكانه. طبعا هبدأ ان انا اقلل اللي هي مكوة الهواء السخن، لان طبعا ده بيشتغل بيتحط بمكوة الهواء السخن عشان ما يطيرش طبعا كل حاجة على البوردة، لان البوردة ضعيفة جدا والايس صغير جدا. انا هستخدم برضو على فكرة عدسة مكبرة يا جماعة، عشان ما يطيرش حاجة من جنب الاي سي، لانه صغير جدا وفي مكان صعب يعني. ببساطة جدا يا جماعة، تحت الصراصير طالعة، ده طلعناها. نحط الجديد. ناخد وقتنا يا جماعة عشان ايه يبقى مظبوط بالظبط. كده تمام. دلوقتي يا جماعة في صوت خرفشة بسيط جدا، بلمس على اللي هي مدخل ال AUX. ماشي معنا كده الاي سي سي طلع شغال، بس لسه ما فيش برضه باور. يعني دلوقتي هحاول ان انا احوله يا جماعة من اللي هو يشتغل ببطاريات اللي هو يشتغل بكهرباء مباشر، لان اكيد طبعا البطارية طايرة ضايعة في الضياع. في لسه يا جماعة عندنا في عيب في الباور، فاللي انا هعمله ان انا طبعا انا شلت اللي هي الديودات اللي هنا، ادي 1 2 3 4 5، وهبدأ اقيسهم برا اللوحة واشوف، لان هي فيها عيب في الباور، ما هوش موصل باور. خلاص. بصوا يا جماعة، ده اللي هو ال SMD الديود. يعني ايه المقصود بكلمة SMD؟ SMD يعني اللي هو بيركب، اللي هي Surface Mounted. يعني ايه Surface Mounted؟ يعني بيركب على اللوحة، ملوش رجلين لتحت اللوحة زي اللي هي الديود العادي. فدي الديود العادي، فدي بنسميها SMD. اي حاجة SMD IC SMD بيبقى معناها اللي هو بيركب فوق اللوحة وملوش رجلين من تحت، يعني ما بنحموش من الجنب التاني من اللوحة، زي اللي هو الحاجات اللي بتطلع مكوة الهواء السخن زي ده مثلا. زي ده يا جماعة اسمه SMD، شايفين لازق فوق اللوحة، ملوش رجلين من الجنب التاني. لما بنيجي نلزقه بنشيله او بنحطه بمكوة الهواء السخن لانه من فوق اللوحة. فدي برضو اللي هي ال SMD دايودز. ماشي. ما نعرفها ازاي؟ على اللوحة بنلاقي مكتوب عليها حرف الدي، وبنلاقي فيها طرف فضي من الجنب. ادي جنب اهو من ايه بنقيسه، والجنب التاني ده اهو. ماشي، ده ايه بيقيس، يبقى ده سليم. جنب بيقيس والجنب التاني ما بيقيس، ده سليم. لان طبعا زي ما احنا عارفين هو اسمه ايه، موحد تيار. يعني ايه موحد تيار؟ يعني بيخلي التيار يمر من جنب واحد بس وما يرجعش تاني. سليم.
على البوردة بقى يا جماعة بيتقاس ازاي؟ على البوردة بيتقاس، بتلاقي فيه جنب بيبقى ايه، ما هو ما بيديلكش جنب ما فيش قياس خالص والجنب التاني فيه قياس، لا هو بيديلك في الجنبين قياس. ماشي. بس جنب بيبقى اعلى من جنب، ما يديك جنب اعلى من جنب تعرف اللي ايه، اللي الدايود سليم. بصوا يا جماعة، عشان اللي انا الغي البطاريات خالص وابدا اشغله بكهرباء مباشر، خلاص. فاللي انا بعمله، اللي انا بعمل ايه، طبعا هنا دخول اللي هي الكهرباء زي ما احنا عارفين، هنا دخول الكهرباء. ماشي. اللي هي الكابل بتاع الكهرباء نعرفه منين، اللي هو ده، ما ده اللي جاي ده اللي جاي من الترانس، تمام. ده اللي جاي من الترانس وكان داخل هنا وداخل هنا، فانا شلته من هنا. ده الدخول بتاع الترانس، فهنا نعرف اللي هو هنا ايه، مدخل الكهرباء. فمن عند مدخل الكهرباء بشيل اللي هي الديودات، اللي هم دول انا شلتهم اهم. ماشي. بمكوة الهواء السخن زي ما انتم شايفين، لان دي اس ام دي معايا. فقمت شايلهم، شلت ادي عندنا ادي واحد، ادي اتنين، ادي تلاتة، ادي اربعة، ادي خمسة، شلت خمس ديودات دول الموجودين. وببدأ اللي انا بوصل مباشرة على المكثف الرئيسي. خلاص بوصل بالمكثف، بس ما بوصلش بسلك الترانس، ده سلك الترانس ما ينفعش. ليه ما ينفعش؟ لان ده اساسا تيار متردد، لازم احوله الاول لتيار ثابت وبعد كده اوصله على اللي هي المكثف على طول. امال انا موصل فين؟ انا موصل اساسا شاحن بتاع موبايل بس للتجربة. يعني وصلت الشاحن بتاع الموبايل، لان الشاحن بتاع الموبايل بيطلع تيار ثابت. فبالتالي في سالب وموجب، ده السالب البني ده السالب، وده ايه، الازرق ده هو الموجب. لو نبص نلف من ورا نشوف المكثف هنلاقي انا مركب على السالب والموجب اهو. ده السالب اهوت، خلاص، والجنب التاني الموجب اهو. ده السالب اهوت ماشي البني، والازرق هو ايه، الموجب معايا. يعني بوصل السالب مع السالب والموجب مع الموجب. ونجرب كده ونشوف ان شاء الله الجهاز هيشتغل ولا لا. بسم الله الرحمن الرحيم. ده على فكرة شحن يا جماعة، ده 2 أمبير. بسم الله الرحمن الرحيم. جهاز نور اهو، اشتغل اهو الحمد لله. دي الفلاش. نشوف الراديو هيشتغل ولا لا. الحمد لله الراديو شغال اهو، يبقى الراديو والفلاش شغالين، وده المطلوب. ماشي. طب دلوقتي يا جماعة نعمل ايه؟ هل نسيب اللي هو الشاحن بتاع الموبايل، خلاص، اللي هو ال2 امبير؟ هو صراحة ده بستخدمه للتجربة عندي، فما اقدرش استغنى عنه، وعنديش واحد تاني، فانا عايز اشغل اللي هو الترانس بتاع الجهاز نفسه. خلاص. لان ما عنديش تاني، لو عندي تاني شاحن تاني 2 امبير هحطه. لانه زي ما انتوا عارفين ما اقدرش احط اقل من 2 امبير. ليه ما اقدرش احط اقل من 2 امبير؟ لان الامبير بتاع الشاحن بتاع الموبايل ده مش امبير حقيقي. يعني ايه مش امبير حقيقي؟ يعني احنا اللي هو الملف اللي هي الترانس اللي هو السلكي اللي بيبقى فيه ملف ثانوي وملف ابتدائي، النص امبير بتاعه، خلاص، افضل من 2 امبير بتوع الشاحن او 2 امبير بتوع اي ترانس شغال بترانزستور. يعني في الوقت طلع على فكره ادابترات، الادابتر شغال بترانزستور، مش شغال بملف. ال2 امبير بتوعه بيساوي نص امبير من الملف السلكي، يمكن زي ما قلت لكم ايه قبل كده. ماشي، هوقف الصوت ده عشان نعرف نتكلم. امال انا اللي هعمل ايه؟ خلاص، امال هنعمل ايه؟ انا مش عايز اركب الشاحن، عايز اركب الترانس. طب الترانس اساسا بيطلع زي ما احنا عارفين تيار متغير، وده بيطلع تيار ثابت. طب احول التيار المتغير للتيار الثابت، وانا قلت لكم قبل كده ازاي. طبعا هي بداية التوحيد، انا الافضل ليك انت كمبتدئ، انا هسهلها لك خالص. بدل دايرة التوحيد بنجيب اللي هي
بريدج. البريدج ده اللي هم بيسموه انطار التوحيد بالعربي يعني، اللي هو عموما هو اسمه بريدج. خلاص البريدج ده سهل جدا في تركيبه، وانا بقول لك طبعا كشخص مبتدئ عشان يبقى سهل، العمليه سهله بالنسبه لك. طب بنركبه ازاي عشان نحول التيار المستمر لتيار ثابت؟ هنشوف مع بعض. بص يا جماعه، العمليه في غايه السهوله. بصوا هي ديت اللي بنسميه بريدج او انطره التوحيد. تمام. احنا بنوصل في النص، هنيجي نبص للمكتوب AC. AC يعني اختصار لايه؟ Alternative Current، يعني ايه؟ تيار متردد. اللي هو ايه؟ اللي احنا بناخده من الترانس مباشرة. يبقى احنا هنوصل طرفين الترانس مباشرة بالنص، هنا وهنا، ماشي، بالنص هنا. مش مهم بقى ده مكان ده او ده مكان ده، لان احنا عارفين اللي هو التيار المتردد ملوش قطبية. خلاص. ونبدأ ناخد سلكتين من هنا ومن هنا، ده مكتوب علينا ده السالب وده الموجب، يبقى هو ده التيار المستمر. يبقى احنا هندخل هنا تيار متردد، هيطلع لنا من الطرفين دول تيار مستمر، هيطلع لنا سالب وموجب. فالسالب ده هنوصله على السالب بتاع المكثف الرئيسي، والموجب ده هنوصله بتاع الموجب على الموجب بتاع المكثف الرئيسي. هو دي كده بس يا جماعة. كده يبقى احنا حولنا اللي هي التيار اللي هي المتردد لتيار ثابت، ونقدر نشغل الجهاز بإذن الله. طيب تعال نشوف نعملها مع بعض. هحاول هنا اوصل بقى ايه اللي هي السلوك. طبعا هو كده يا جماعه احنا اتاكدنا باذن الله اللي هي البورده شغاله. بعد ما نركب لها البريدج هوريكم نركب لها البريدج ازاي. بس بعد طبعا ما يعني قبل ما نركب سلوك بقى وبتاع، فانا عايز اللي انا احنا الفكره ان احنا نرجعه لحاله المصنع تاني، فعايزين ننظف الجزء ده. فعشان ننظفه لازم نطلع الحاجات دي كلها، ونبدا اللي احنا نغسل كويس جدا اللي هي العلبه ديت، ونرجع الحاجات التانية فيها. هي فعلا عملية مقززة جدا، بس لازم نعملها يعني. طبعا هشوف مفك فيه مغناطيس، لان مش هقدر احط ايدي جوه واجيب المسامير. اخدت طلعت خرجت كل حاجة بره يا جماعة. هنضف البتاع العلبة دي بقى اهي، هنضفها وارجع لكم تاني. يا جماعة بعد ما شلت اللي هي الصراصير، هستخدم مزيل دهون قوي جدا. طبعا ده يا جماعة مزيل دهون قوي جدا، ماشي. خلي بالكم حتى ما يجيش على ايديكم. طبعا ده ما يجيش على اي مكان في ايه، ما يجيش على اي مكان فيه كتابة، لانه بيشيل الكتابة، ماشي. فعشان كده انا بعمله من جوه، وممكن اعمله من الجناب من هنا بس. يعني ممكن اعمل من هنا اهو من الجناب، بس ما اجيبوش على اي حتة يكون فيها ايه، يكون فيها كتابة. ممكن اعمل من الخلفية، ممكن اعمل من الجناب، ممكن اعمل من اي مكان، بس بحيث اي مكان ما يكونش فيه كتابة. ممكن اعمل من تحت اهو، مش مشكلة. هنا هتوقف لان هنا في كتابة، فمش هاجي عند هنا. نغير المنطقة ديت بس. طبعا هو على ايدي طبعا، فبيحرقني. عشان اجيب الاماكن الضيقة دي يا جماعة. ماشي كده تمام يا جماعة. بعد كده بقى ايه، همسحه، نضفه بقماشة. دي المية الصابونة عادي يا جماعة.
هعمله بقى بالبلاور ماشي عشان الميه ديت، وبعدين بالجاز عشان مفيش حاجه معدنيه تصدي، ومفيش حاجه اي معدنيه بس هي ليها اماكن اللي هي الحجاره. هعملها بالبلاور وبعد كده بالجاز ماشي، وهنشوفه بالبلاور دلوقتي. لما نشف يا جماعه تماما خلاص ما عادش فيه اي اثار ميه، هبدا بقى اللي انا اعمله بالجاز واقفل الحاجات دي تاني. زي ما احنا اتفقنا يا جماعه اللي هو ايه التيار اللي هو جاي من الترانس، والسلكتين جايين من الترانس في النص. كويس، ادي واحده. وادي التاني. ونبدا بقى نجيب من عندنا سلكتين عشان ده هيبقى ايه السالب والموجب. يا جماعه جبت اسود واحمر عشان نبقى عارفين، الاسود طبعا هو السالب والاحمر هو ايه الموجب. عشان ما نلخبطش، عارفين عشان احنا لو عكسنا تبقى مشكله. وانا طبعا عملناه في الراجينه لازم كده عشان الازر يمسك فيه، هم عاملينه في الراجينه كده اهو اطراف. وهنفصلها فين؟ بالمكثف. بالمكثف مباشرة اللي هو ده، نشوف السالب والموجب بتاعه اللي هو فين. ماشي، ده السالب وده الموجب. تمام كده، اقفلهم بقى وارجع لكم تاني، ارجعهم وارجع لكم تاني. الصور كلها زي رجعنا طبعا احنا رجعنا السلوك كلها زي ما كانت، لان انتوا زي ما انتوا عارفين ان احنا كنا اخدين ايه صورة لقطة من السلوك، اماكن السلوك كلها عشان ما نقعدش ندور ده فين وده فين وده فين. رجعتها كلها، ودلوقتي نجرب تجربة اخيرة قبل ما نقفل الجهاز. الجهاز اهو شغال يا جماعة تمام. نقفل بقى ان شاء الله. طبعا هنبدل السماعة دي يا جماعة اللي هي التعبانة ديت بسماعة تانية جديدة. الشحن عندي يا جماعة اهوت ماشي، سلكه مقطوع زي ما انتم شايفين، وده 3 امبير. نضحي بيه ماشي، نضحي بيه. نشوف بقى هنفكه ازاي وهنعمله ازاي. هنفكه بقى عادي الاول ماشي، خليكم معايا. ماشي يا جماعة، احنا طلعناه اهو خلاص. طبعا مدخل الكهرباء هو هنا، يعني هنا هندخل 220 فولت، وطبعا مفيش قطبية زي ما انتم عارفين. ماشي، وفي هنا بقى اللي هي مكان اللي هي ديت، ده اللي هي الكابل المقطوع، هوصل مكانه خلاص. ونخلي بالنا اللي هو ايه طبعا السالب مع السالب والموجب والموجب هنعرفه ازاي، اللي هي المكثف. يعني المكثف ازاي، يعني احنا ممكن نوصل على المكثف على طول، ممكن نوصل على المكثف على طول، السالب مع السالب والموجب مع الموجب ماشي. رجل هنا ورجل هنا. احنا هنلغي طبعا يعني كنت مركب ترانس هنلغيه بقى ماشي، لان انا كنت بوريكم اللي هي ازاي نعمل بالترانس، وازاي ممكن اللي احنا نحوله باللي هي بالشحن. فانا هلغي الترانس ده واشيله ماشي. وهنوصل اللي هي الرجلين دي بتاعت ايه، هنوصل اللي هي اللي زي ما قلت لكم دي المباشره، اللي هي مكانها اللي هي الفيشه اللي هنا اهي، الفيشه ديت ماشي اهي. بصوا من جوه بتدخل بتعشق في الاتنين دول، تدخل بتعشق في الاتنين دول. فده معناه ان انا هوصل هنا الكهرباء بهنا، يعني هطلع سلكتين من هنا ماشي، واوصلهم على ايه، على ده مكان الترانس، بحيث ان احنا نوصل الفيشه من ورا على طول، فتدخل على اللي هو الشاحن، وتطلع من هنا اللي هي ال5 فولت سالب وموجب
ماشي. طبعا زي ما قلت لكم اللي هو السالب والموجب ممكن نوصل على رجلنا الترانس على طول، على السالب بتاع المكثف والموجب بتاع المكثف. بصوا يا جماعة، من قبل ما نقفل دول اهو الكهرباء. ماشي اهي، مفيش سالب وموجب طبعا لان ده تيار متردد. وبعدين ده عندنا اللي هو السالب والموجب زي ما قلت لكم اللي احنا ممكن نوصل على المكثف على طول اللي جنبهم. ماشي، على السالب والموجب. بس انا في عندي واضح يعني السالب والموجب، فعشان كده ايه ركبتهم. ومن السالب والموجب اللي هو بتاع الخروج ده على السالب والموجب بتوع المكثف. تعال بقى نحطها في السيريا، نوصل الكهرباء في السيريا. ماشي، ونشوف قبل ما نقفل. طبعا انا مش هحط في العلبة بتاعته، يعني مش هحط في العلبة البلاستيك اللي هي بتاعت الشاحن. ماشي، اللي هي ديت انا هحط عليها بس شيكرتون عشان اعزلها عن بقية الجهاز. السبب عشان لو حد فتح قبل كده مبقاش شكلها بايخ، يعني يبقى شاحن موبايل خلاص يفتكر اللي هو جزء من الجهاز، تمويه يعني. تعال نحط في السيريال دلوقتي ونشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله شغال اهو يا جماعة. ماشي، نقفل بقى. شايفين يا جماعة الجهاز من جوه قبل ما نقفل بقى جديد اهو. سائل السحر، والوقت يا جماعة هستخدم السائل السحري بتاعي اللي هو ده وده. ده بستخدمه للتلميع. لازم نقلبه الأول كويس جدا. دلوقتي يا جماعة دي التجربة النهائية. دلوقتي بقى يا جماعة ما تنسوناش ان شاء الله في المشاركة والاشتراك والاعجاب، واشوفكم في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.